تفاصيل كلش مهمة بحياتنا، ومن خلالها راح نقدر نشوف الصورة كاملة وبوضوح. خدمات ال FIB المصرفية اهتمت بتفاصيل معاملاتهم المالية وبطريقة كلش سهلة حتى تسهل لمستخدميهم دخولهم للعالم الرقمي. مجرد أن تنزل تطبيقهم على موبايلك وراح تقدر تسوي حساب مصرفي أو أكثر، وبخلال دقائق راح تقدر تحول أو تستلم الأموال من داخل وخارج العراق عن طريق خدمة فيزا Direct الحصرية. ويا FIB كل شيء سهل، كل شيء سريع.